ليه المغاربه بيحاولوا يكرهوا نص الشعب فيهم؟ نيوزيلندا والشحاتين احنا شحاتين. عرفتوا ربحوا ماتش واحد في كأس العالم ويغيقول لك مصر الدنيا هي اللي اخترعت كرة القدم. انا كمغربي سوف اشجع اي منتخب يلعب ضد مصر وضد الجزائر، هذا رأيي وهذا رأي كل المغاربة. لا أتمنى لكم التوفيق. من السنة اللي فاتت واحنا ابتدينا نشوف تصرفات من المغاربة، مش هنقول كلهم لأن الشعب يحترم، لكن في جزء كبير منهم اللي هو بتاع السوشيال ميديا يحاول دايما يقلل من معظم العرب اللي موجودين معاه. يعني شفنا دوت في مباراة النادي الأهلي لما رموا سكاكين المعجون على اللعيبة، وبعدها في كأس العرب لما فضلوا يجروا شكل مصر، الأردن، السعودية وحتى الجزائر. من حتى وقت كأس الأمم الأفريقية سفرات الاستهجان كانت على المنتخب، عدم احترام النشيد الوطني للمنتخب المصري، مع ان مصر عمرها ما عادتكم. لما انا كمصر اشوف كم الفيديوهات اللي بتسيء لبلدي وبتسيء لمنتخبي واطلع ارد عليها، فيجي حد من المغاربه او الناس اللي بتشوفني من المغرب اليوم كل الاحترام يروحوا على طول مترجمين ان انا بهاجم الشعب المغربي كله. لكن حط نفسك انت مكاني، انت لما انت كمصري تشوف الفيديوهات دي، شوف انا كمغربي سوف اشجع اي منتخب يلعب ضد مصر وضد الجزائر. نحن المغاربه سوف نشجع اي منتخب يلعب ضدكم، حتى لو لعبتم ضد الشيطان سوف نشجع لوسيفر ضدكم. طيب ده واحد عامل فيديو وغرضه الوحيد الفتنه، تخش على الكومنتات وتشوفها تلاقي برضو مجموعه من الناس بتقعد توافقوا في الراي، ومش هو الواحد بس اللي طلع وعمل الفيديو ده، في ناس كتير طلعت عملت فيديوهات. نيوزيلندا والشحاتين هيكون احنا شحاتين. الشحاتي اظن ان الشحاتين غيدوزوا. لما طلعت في فيديو من الفيديوهات واتكلمت لقيت بعض المغاربه زعلانين ان انت خدت الموضوع وصغرت مخك. انا هنا ما رديش على المغاربه ككل، انا ردي على الاشخاص اللي بتعمل كده، على الاشخاص اللي بتصير الفتنه، على الاشخاص اللي مستوطنه انها تعمل كده عشان خاطر تفرق بين الشعوب، لكن مش عشان خاطر حته جلده مدوره هنطلع نندب في بعض. بيكون فيه هزار كتير بين السعوديه ومصر وبين الاردنيين والمصريين، لكن عمر ما جه في البلد تقليلا منها ان اقول عليها شحاتين، اتمنى لهم الاقصاء، اتمنى لهم مش عارفه ايه. بالعكس، يعني احنا دايما في كاس العالم لما كله خرج من كاس العالم حتى في 2022 كله كان بيشجع المنتخب المغربي. شوف ساعتها انت المدرب بتاعك قال ايه؟ ما عندناش ديك الدرابو غنقولوا احنا لاعبين على الاعراب ولا على احنا لاعبين على المغرب بحال ديما اللي كنقولوا. ده مش تصرف، لان احنا عرب في الاول وفي الاخر وكلنا واحد. لازم نفوق ونصحى شويه، حان وقت ان احنا نكون اخوه مع بعض زي الاول. الفتنه اللي بتحصل بين الجزائر والمغرب واللي بتحصل بين مصر والمغرب والاردن والمغرب والسعوديه والمغرب وكل ده حاجات السوشيال ميديا، وما الا هي ناس بتعمل كده او بتطلع فاكره نفسها دمها خفيف، سواء في لقاء او غيره او فيديو على النت او لايف على النت، غرضها الوحيد الفتنه وجمع ريتش. المهم ان انا اجمع ريتش، فانا طب انا ممكن اجمع ريتش، ممكن اطلع اغلط في المغاربه دلوقتي، هتلاقي كل المغاربه جايين يسبوني في التعليقات ريتش ولا مش ريتش، ريتش. بس انا عمري ما اعمل كده. ليه عمري ما اعمل كده؟ لان في الاول وفي الاخر احنا شعب عربي واحد، الحاجه اللي توجعك هي توجعني. ان احنا نخاف على بعض ده واجب واساس، لان في الاول وفي الاخر الرسول صلى الله عليه وسلم وصى على 7 جار. فكفايه تنمر، كفايه كلام يسيء لبلاد، كفايه كراهيه بين الشعوب. ففي الاول وفي الاخر كلنا واحد وكلنا على قلب واحد. مش هتيجي حته كوره وحته جلده تفرق بيننا. وكل اللي اقوله لكم ربنا يهديكم، وكلنا كشعب عربي كلنا في مركب واحده، لازم نحب بعض. نفسي في مره نتحد مع بعض، نفسي في مره نبقى كلنا عرب على قلب واحد بجد. فالفتنه مش هتؤدي الى كراهيه بين الشعوب، وانا عمري ما اطلع اعمل كراهيه بين الشعوب، وبحب كل البلدان العربيه، وربنا يهديكم جميعا. نخش على فيديوهات. الاكونت اللي اسمه هسمعك الحته اللي بتوجعك ده حد يقفله، حد يقفله، عشان انا كل مره بسمع الحته اللي بتوجعني فعلا. انا يعني خليك كمان مع حد غيري. ده يا جدعان اكونت معمول جديد عباره عن بيقطع لك حتت من الاغاني وبيسمعها لك الحته اللي تكون جايه على جرحك بقى، فاهم بالي؟ اللي بعده لو ثروتك 5 مليار جنيه او اكتر الفيديو ده ليك، اما لو اقل من 5 مليار انصحك ما تكملش. اجمد كده ولا بص 5 مليار. سيبك بقى من الكومباوندز التعبانه اللي الفيلا ب 100 وب 150 مليون، جايب لك قصر تحفه في قطاميه هايتس، 3000 متر ارض، 1500 مباني، سعره 954 مليون جنيه على الجولف على طول. ده حاجات تافهه دي، شوف لنا حاجه اغلى شويه. انا الجو حر وعمال اعرق بغزاره. 100 مليون ايه ده؟ ايه شغل الفقراء ده؟ 100 مليون مش رقم لا. سيبك بقى من الكومباوندز التعبانه اللي الفيلا ب 100 وب 150 مليون. لا للاسف انا هخرج من الفيديو عشان انا مش شايف ان في حاجه مفيده شويه. تقول لي 950 ده فكه يا جدع. اللي بعده بتدرب على طريق كلام الساحل. انا بضحك. تعالي نexercise اوكي على اللانجوج بتاعتنا like so we're gonna exercise. ما بحبش انا الناس اللي بتعوج لسانها دي. اللي بعده يا محمد تلج ده مش ساعة ليه؟ ده هيحطه في الفريزر. اللي فيها نضاف وهم اوسخ خلق الله.
بس متعبيين في هدوم بريحه. ما هو لو كل الناس عندها ضمير واتقان زيي كان زماننا في حته تاسعه مش حته تانية. الراجل ده دمه خفيف يا جدعان، انا بحب الراجل ده على فكره. اللي بعده حاجه فيها ميزه، نشوف حبايبنا في الجيل. شوفوا العلاقه بين الشعبين دول دايما اكتر شعبين بيحبوا بعض والله العظيم، انا بحبهم لله في الله والله. اللي بعده منتخب مصر في 2026. هل ممكن نروح لكاس العالم؟ احنا مش هنروح لكاس العالم، احنا كاس العالم هو اللي هيجي لنا وفي تاكس، واحنا فعلا قدرنا نتعاقد مع 7 لعيبه سوبر. ده الغرور اللي بلا داعي، بلاش. احنا قدامنا مباراه لسه مع استراليا، التفاؤل حلو لكن بلاش افوره يعني. اللي بعده لما ابوك يدخل عليك وانت ماسك الفيب. عبد الرحمن يا بابا، هو انت نازل؟ هو ايه اللي في ايدك ده؟ ده باور بانك بس بشحن التليفون. وريني كده. اتفضل. ده ازاي غير قوي كده ليه؟ ما سمارت حاجه نظيفه. انا ده جديد يعني. اه طب امسك يا عم البتاع بتاعك ده، ما بتشحن ازاي وفي السلك؟ لا بيلزق في التليفون. بيلزق في التليفون. ام البتاعه ديت اللي تلاقي معظم الشاب اللي عنده 17 18 سنه ماشي لي بيها. ده مش ملبس يا حبيبي، ده دخان بيبقى فيها زيت وقرف، تحرق صدرك وانت لسه عيل صغير. بلا قرف. اللي بعده انت عاوز تنام؟ شويه صعب. ايه طبيعي، شفتني فانت هتبقى عايز تنام. ما بتبقاش عايز تنام على القهوه، ما بتبقاش عايز تنام وانت مع صحابك، ما بتبقاش عايز تنام وانت في البلاي ستيشن، ما بتبقاش. طب ماشي، ما انا بقالي كتير. لكن بقى اول ما اكلمك ده هو هنا بينطرك عشان تبقى فاهم حاجه. اللي بيقعد دايما انا تعبان وعايز انام وما يتكلمش، هو مش عايز يتكلم معاك. مفيش حد والله مهما تحاولوا تقنعوني ايا كان انت مشغول قد ايه هيفضى حتى لو دقيقتين يطمنك فيه. خدوها قاعده في حياتك، كل بني ادم مشغول لكن الا ما بينشغلش الا عن الناس القريبه لقلبه. ابدا مش بقول لك هيجي يقعد معاك بالساعات ويرغي معاك بالساعات، لا طبعا، لكن مش هيكون سايبك تدور عليه وتشحت منه الاهتمام بحجه ان هو تعبان وعايز ينام. خدها قاعده بقى. اللي بعده مين اكتشف جاذبيه الارض يا عم علي؟ مفيش حاجه اسمها جاذبيه يا جماعه، الكلام ده غلط، ده بالنسبه لي انا. يا عم روح اتوكل على الله بقى، كفايه جذب يعني، مش عيب تبقى راجل كبير وجذاب. مفيش حاجه اسمها جاذبيه، استغفر الله العظيم يا رب. اللي بعده السينما المصريه. اسامحك ازاي بعد ما نجست لك كباريه؟ هو كان من امتى طاهر اصلا؟ يا جدعان نفسي امسك البلد دي او ابقى رئيسها عشان امنع الكباريهات، اقفلها كلها ومحلات الخمور والكلام الفارغ ده اقفلها كلها، تتقفل بلا قرف بس. وانت كمان يا نوج استهدي بالله وقوم اقلع هدومك. اكيد المشهد ده مخصوص من استحاله يكون كده. اكتب يا ابني وغششنا ربنا يهديك، ولما ننجح كلنا هتاخد ثواب كبير. انتوا دارسين دين فين؟ سيرك الكه. ما تبخلش على زميلك بالمعلومه، انتوا فاهم امتحانات بقى. بالنجاح والتوفيق لكل الطلاب يا رب. اللي بعده اختلاف اللهجات. تزبه تزطيزي. ايه؟ تزطيز مين؟ تزطيزي. تزطيزك انت ولا تزطيزي انا؟ تزطيزي لا لما انت بتبقى قاعد بيها على المكنه. جل بريانطين. بريانط. لكن اختلاف اللهجات كله يحترم. اللي بعده سلام يا دوسري، قول لي مالك ايه حصل لك؟ غير حالك، كنت كويس ايه جرالك؟ انتوا كلكم سايبين ال11 لعيب وماسكين لي في سالم. افضل لاعب في السعوديه هو سالم الدوسري، ما اعرفش ليه كلكم بتبقوا جايين عليه مش زياده كده. اللي بعده حمام بقى يا ماما، المول اصلا هناك بجد احلى من شقتنا. ورحتي انت ومين؟ انا وعلياء وزينه. يا شيخه طب ما انا مكلماك يا ماما وعلياء وزينه. طب بس قولي رحتي والله العظيم يا ماما كنت انا وعلياء وزينه. امال التليفون اللي طول الليل ماسكاه ده بتكلمي مين؟ علياء. قولي لي صارحيني ده امك ساترك وغطاكي، بس هي لو في حاجه اقف جنبك، ولو في حاجه ويجي يتقدم بس هو مفيش حاجه بابا. ما هو مفيش حاجه، بس صارحيني يعني انت تخافي مني ولا كده؟ ده انا ابقى هنا بتعمل لك فخه بنت والمشكله بيبقوا موقفوشين. اللي بعده باشا لو قربت خطوه ارمي نفسي. طب ارمي نفسك خلصنا من الحر ده يلا. انا ما بهزرش يا باشا والله، ولا كمان بهزر. طب واقسم بالله ارمي نفسي. طب ما ترمي يا ابني، اللي عايز يعمل حاجه يعملها بجد. اللي بيقعد يقول ايه هعمل كذا، هو مش هيعمل كذا عشان مش قادر. افضل طريقه تعامل مع الناس اللي بتعمل كده. اللي بعده انا اشرس من اي راجل ممكن تتخيله في حياتك، وهو ده المطلوب. فعلا باين. لو ما جاليش تليفون ورنيت عليا 7:30 و5 مش هقول لك ودقيقه و5 عشان بقى كريمه قوي حضرتك، بسم الله ما شاء الله عليك بجد، ورحيمه بالبشر. فوت وشك هكحرتك يلا. هتمشينا على مزاجك ولا ايه؟ مروح اهو. ده شخصيته قويه. مال. هكحرتك يلا. قوايا مفتريين. اللي بعده لما اشتغل سباك في امريكا والزبونه تديني فلوس. طب مين يأمن لك تاني بعد ما تاخد؟
ما حدش قرا الشفايف. يا جدعان بجد مش عاجبه. انت رايح تاكل عيش ولا رايح تاكل يا عم عيب يا عم، استغفر الله العظيم يا رب. ما تخلناش نقول بقى اللي بعده. حرام لا تحكوا على يزيد، دمرتوا نفسيته مش عارف شو يا زلمه. مشان الله هات تحرك حارس، تمشي مع الحائط يا زلمه، امشي عكس الحائط اتحرك. فتحت الجول ليش؟ والله لو بنشاط عليه ثلاجه لتتسجل. مش طبيعي مش طبيعي يا رجل والله العظيم يا اخوانا. منتخبنا ما راح يفلح طول ما هو مقضي لي كرات طويله. دي حقيقه بالفعل. انا كنت واحد من الناس قاعد بتفرج على ماتش الاردن، كان دمي محروق جدا من الحارس. يعني في مباراتين، المباراه الاولى اللعيبه ما كانتش مقصره مع النمسا، الحارس بقى اللي كان ما اعرفش انت فيك ايه بجد. المباراه الثانيه جه الحارس بقى ايه دكر جامد وعندك حاجات اهو ما تطلعها، اللعيبه بقى كانت نايمه. نيجي الماتش الثالث الاثنين نايمين. وما تقنعنيش ان الاردن كلها ما فيهاش حارس جامد، فيها بس تلاقي بقى زي عامله ايه مصر، عشان نتكلم بصراحه، في عامله الواسطه. طول ما الواسطه موجوده في كره القدم، كره القدم دي اصلا كانت بتاعه الفقراء، عشان كده شفنا لعيبه كتير بتطلع من فقر لاعلى القمه، لكن دلوقتي بقت واسطه في مصر او في اي دوله عربيه، عشان نكون صراحه بقى مع بعض. فما تقنعنيش ان بلد كبيره بحجم الاردن ما فيهاش حارس مرمى، فيها، بس اتحاد الكره فاسد. لو تعملوا اكاديميات او كل الدول العربيه تعمل اكاديميات كوره تبع الدوله مجانا، شوف كم من اللعيبه اللي هتطلعهم المهاريين. لكن دلوقتي لا، احنا بنعمل اكاديميه سبوبه، اكاديميه برشلونه، اكاديميه ريال مدريد، ولا ريال مدريد ولا برشلونه ولا حد يعرفهم اصلا، ولو الانديه دي عرفت هتيجي تبلغ فيهم. مصلحه تجمع قرش كل شهر وبس. نعمل ايه؟ التمرين قومعين في الارض ويلا اجري كده، بص لزميلك يعمل مش ايه، يلا نلعب بقى بعد كده تقسيمه، الساعه تعدي ولا الساعه ونص ويلا حبيبي يلا على بيتك. دي مش كوره، دي دعك ومصلحه. فما تقنعنيش بقى، كفايه فساد بقى، شكلكم بيبقى وحش، انتوا بتبقوا مبسوطين بكده. يلا وبكده يا باشا انا وصلت لنهايه الفيديو، اشوفك على الفيديو الجاي في امان الله. فيديو جديد خلص بس الاكشن لسه شغال، يا عيلة محمد صبري رجاله في اي مجال. دوس لايك اشترك عشان الجاي زلزال، محمد صبري ده الدوله مفيش كلام يتقال. اشوف وشوشكم بخير، سلام يا ابطال محمد صبري.